عايزين يا بيزي بطل. ما حيجي هذا غبار. يا اخي تخيل جايين من وجهي والثاني جايين من اليسار. وذولي ثلاثة الأغبياء ذولي ماشيين سبقونا. قلت لك اركب معاي ودي مني. أنا ما أركب، أحب أتمشى. تمشي؟ ما راح أقول كل شيء. أنا بتمشى. كيفي أتمشى. الحين لازم بيت جدة معايا موية. أنا مرت نايم. الحين نقول تدخل بيت جدة. لا اللي اسمه لا انا بروح لبقالة. ايوه رولي النايف ابقر وبقالة كذابة. وجاء غبار؟ لا ما راح بقالة انا ماما اعطتني فلوس ولي قالت يلا نروح بقالة. قلت لها بدينا غبية. قلت لها بدينا غبية خلي معنا ماري. قالت اسحب زي جات ماري بابا فهد غبي. سيارة قدامه فهد قاعد يطلع ورا. مرة قاعد سريع مرة سريعة وفهد قاعد يطلع علي وبغت تصدمه. ايوه فرولين جاتنا قلت له السيارة فهد كذا يطالع بس يطالع اقول سيارة وراه وقاعد يطالع السيارة ما تشوف. شفت الجمل في الجروب اللي ايوه انا شفته. السيارة؟ لا طيارته فوق ما شفتها. عمرك شفت الجمل يطير؟ لا انا مشيت جمل ينكسر رجلي. وين ما يعطيني. بابا تذكر في رمضان جاء غبار. ايوه صح رمضان شاطر ولوكي لسه ولوكي يروحوا البيت بدون محل كله. ايوه انا رحت المدينة سافرت عشان زواج ايمن لما سلمى زواجه مش كذا. رحت المدينة مع ريهام جبت فستان وكل اشياء. رحنا مع معزة مروان ودانا المدينة وشفت رجال طير جمل كذا. والله نحن شيء على طريق الشوق. من اخذ ريال كذا خليك لا حسبك بابا لما طفت السيارة. اطلع نسيت هناك. ايوه قفل اطلع واحد سريع. واحد بس دقيقة. ايش مهم ما في غبار.